السلام عليكم طلابنا الأعزاء، الصف الثاني الابتدائي. اليوم عندنا الرياضيات، مفهوم المئات والعد بالمئات، الدرس الأول. عندك فكرة الدرس: أتعرف مفهوم المئات كعشرات وآحاد وأمثالها بالنماذج. المفردات: مئات، عشرات، الآحاد. نجي هسه هنا عندنا ثلاث أقراص تحتوي، القرص الأول يحتوي على مكعب واحد ب100 مربع. هنا عندنا القرص الثاني يحتوي على 10 أعمدة، كل عمود ب100 مربع. أشوف، 10 أعمدة بيها 100، عمود بواحد 100. عندك هنا يحتوي على 100 مربع قبل 100. تمام، نجي نتأكد من الحل مالنا. أعد المئات ثم اكتب العدد في صورة عشرات وآحاد. نجي نحسب، قلنا هنا هذا ايش قد؟ 100. تمام، نجي نقول ايش قد؟ 100، 200. تمام، هنا أول مرة ايش قد؟ واحد، اثنين. تمام، هذا شوف هسه هنا نحسب واحد، نزل 100. إذا قطعتين عندنا تكتب اثنين. نجي نحسب على 100، يعني هذا 10 أعمدة عندنا طلعن 10. هنا ايش قد نكتب؟ 20. تمام، هنا عندنا 100 قطعة على 100، هنا نكتبها 100، 200. هاي 200. نجي نحل هذا الثاني، نجي نحسبهن: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. نكتب بالمئات خمسة، خمس مكعبات ابو ال100. تمام، نجي نحسب كل واحد ب10: 10، 20، 30، 40، 50. 50 مكعب ابو ال10. تمام، نجي نحسبهن انهم 5 على 100، 500. نجي نحل اللاخ: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. ثمان مكعبات أبو ال100، نحسبهن على 10: 80 على 100، 800. طبعا كملنا المثال الأول، هسه نجي على الثاني. عندنا هذا الأتحدث ملغي من قبل وزارة التربية حسب ما قالوا. نجي هنا يقول: أعد المئات ثم اكتب العدد في صورة عشرات وآحاد. نفس المثال السابق نفسه. نجي: وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. هاي أربعة. تمام، نجي تحسبهن على 10: 10، 20، 30، 40. هاي 40. عندك هنا واحد، 100، 200، 300، 400، لأن كل مربع يحتوي على 100 مكعب. شلون قلنا؟ هاي 400. نجي هنا: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. مئات ستة، عشرات 60، الآحاد 600. تمام، نحسبهن وحدة وحدة، نجمعهن، يطلعن ستة عددهن مئات، 60 عشرات، 600 آحاد. نجي على النقطة رقم 6: واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة. نكتب بالمئات تسعة، وبالعشرات شقد؟ 90، وبالآحاد 900. تمام، طبعا هسه عندنا أفكر، هذا أفكر قالوا ملغي، بس احنا شنو نحل لكم اذا تحبون، كيفكم. بعد عندكم كاتبكم حس عددي اكمل. هنا كاتب لنا 400 بالاحاد. تمام، المئات ايش قد؟ ال400 اصلها ايش قد؟ أربعة. تمام، نجي هنا عندكم ال70 بالعشرات. تمام، بالمئات ايش قد؟ سبعة، بالآحاد 700. وهنا ويخلص درس الأول، رياضيات الصف الثاني الابتدائي. انتظرونا بحلقة جديدة إن شاء الله للدرس الثاني.